في عام 1943 هاد السيد ليو كانر دار واحد التجربه الاسم ديالها دراسه تطور 11 طفل مصاب بالتوحد. درس في هاد التجربه الحياه ديال هاد الاطفال والتطور ديالهم عبر السنين في المجتمع. راقب طول هاد المده علاقه الاشخاص بالاباء ديالهم، الاصدقاء ديالهم والمحيط ديالهم والتعامل ديالهم مع الناس الاخرين. حاول كذلك يدرس الحاله الصحيه ديالهم والملاحظات السريريه ديالهم، وخلى ملاحظه قال فيها خاص تزيد تكمل الابحاث في هذا المجال. معكم مروان درويش مقدم برنامج فهمها بالدارجه، والموضوع ديال هذا النهار وبكل بساطه مرض التوحد. الشرح اللي عطاه الطبيب النفسي للاطفال ليو كانر في عام 1943 ولا دابا في مجموعه كبيره الاسم ديالها طيف التوحد، واللي هو مجموعه من الحالات ديال تطور امراض عصبيه حسب الطبعه الخامسه لدليل الاضطرابات النفسيه اللي كتنشرها الجمعيه الامريكيه للاطباء النفسانيين. كتجمع هذه الاضطرابات بين مشاكل في التواصل والتفاعل الاجتماعي، مثلا الطفل ما كيبقاش يلعب مع الاولاد الاخرين وكيبقى منعزل بوحده، كيكون عنده مشاكل في اللغه، التواصل، وكذلك مشكل كبير في الهضره، ومشاكل اخرى في السلوك ديال الطفل عامه، مثلا الانشطه والعادات اليوميه للطفل، الذهاب للمرحاض، الاكل، الشرب، الاستحمام والعادات اللي كنقوموا بها يوميا، ردود الفعل الحسيه الغير الاراديه، مشاكل في تنفيذ المهام اليوميه، هذا والمشاكل الاخرى كتسبب في صعوبه التعلم والتواصل الاجتماعي. الاعراض كتبان قبل 3 ديال السنوات، مثلا الابن ديالك الا كانت فيه بعض من هذه الاعراض هذا غادي تبان فيه قبل من 3 سنوات، او كيبانوا فيه ما بين 18 حتى 36 شهر، وكيبقاو مع الطفل المصاب بالتوحد حياته كامله. الطفل كتلقاه كالم بزاف ولا العكس حركي بزاف، الطفل كتلقاه ما مسوقش، الاصوات والناس اللي دايرين به ما كيضحكش ويبقى ساكت الوقت كامل، وما كيتجاوبش معاك وما كيحاولش يشوف لك في عينيك، وكذلك ملي كتعيط له بسميتو ما كيجاوبكش، وكذلك ما كيسميش الاشياء بالمسميات ديالها، بحال مثلا هذا كرسي ما كيقولوش كرسي، ولكن كيحاول انه يغوت ويحاول يحصل على الكرسي بهذه الطريقه. وما كيقدرش يقلد الكبار بحال مثلا الناس الكبار، بحال الاطفال كاملين انهم يحاولوا يقلدوا الكبار، يحاولوا انهم يديروا موسطاج ولا يحاولوا يديروا انهم شي حوايج بحال الكبار، ولكن هو الطفل ما كيقلدش الناس الكبار. 700 ألف شخص مصاب بالتوحد في فرنسا فقط، وتقريبا 1 من 160 شخص مصاب في العالم، و340 ألف شخص مصاب في المغرب حسب احصائيات دوزان. فقط معلومه بسيطه، التوحد راه ما كيعنيش شخص مصاب بالتخلف ولا احمق ولا هبيل. اسباب مرض طيف التوحد هي متعدده، ولكن الاكثريه اللي اكتشفوها العلماء هي انه كيكون عامل الامراض الجينيه المتعلقه بالتوحد، المتلازمات واللي غادي نهضروا عليهم في الفيديو، التشوهات الصبغيه المسببه للتوحد، مشاكل ديال الكروموزومات، وكذلك كيكون عندنا طفرات جينيه او جينات مسببه للتوحد، مثلا كتكون عندنا جينات مباشره كتسبب لنا التوحد، ولا كيكونوا عندنا طفرات على مستوى الجينات. 15 حاله مرتبطه بمتلازمه الاكس فراجيل، و40% من الحالات ديال التوحد مرتبطه بمرض التصلب الضرني لبورونفيل، وكاينه كذلك متلازمه ريدز اللي غادي نهضروا عليهم في هذا الفيديو ونشرحهم مزيان. متلازمه اكس فراجيل او متلازمه اكس الهشه هي واحد المتلازمه اللي معروفه بالاعراض ديال التخلف العقلي ونقص التركيز والانتباه وتشوه في الوجه. كما كنشوفوا الوجه كيكون طويل والودنين كبار، هذا الشيء بسبب واحد الطفره في الجين FMR1 الموجود في الكروموزوم الجنسي اكس. هاد الطفره كتخلق لنا واحد البلاصه خاويه في الكروموزوم اكس في الجزء السفلي ديالو كما كنشوفوا في الصوره. التصلب الضرني لبورنوفيل هذا واحد المرض جيني كيسبب صرع واعاقه في التعلم، وكذلك اضطرابات في التصرفات ديال البنات ومشكل في الكلاوي والجلد. هاد المرض كيسبب لنا بعض المشاكل في الجينات، كذلك كيكون عندنا مشكل في واحد الجينات محدده كتعطينا اورام غير مؤثره في الدماغ، وكذلك كتعطينا اورام في الكلاوي والجلد. بعض الاطفال اللي كيتصابوا بهذه الاورام كيكبر لهم الحجم ديال واحد الفص الصدعي في الدماغ ديالهم اللي كيفسر الحجم الكبير ديال الراس. متلازمه ريت او ساندروم ريت هو واحد المرض وراثي اللي كيسبب اضطرابات في تطور الجهاز العصبي المركزي. الاطفال كيكونوا عاديين ما بين 6 حتى 18 شهر، شويه كيفقدوا السيطره والتحكم في اليدين ديالهم، ومن بعد كيوقع لهم خلل في الدماغ وحجم الراس كيبقى غادي وكيصغر كما كيبان في الصوره. السبب ديال هذا المرض هو طفره في الجين MECP2 في الكروموزوم اكس. المتلازمه كتصيب بزاف الفتيات لانه بكل بساطه كتكون في الكروموزوم الجنسي اكس، والكروموزوم الجنسي اكس
تقريبا كيكون متكرر بزاف عند الفتيات. الامراض ولا المتلازمات اللي هضرنا عليهم بثلاثه: سندروم ديال اكس فراجيل، سندروم ديال بيرنوفيل، وسندروم ديال ريت، كيسببوا لينا بشكل مباشر او غير مباشر طيف التوحد. هذا الشيء ما كيعنيش انه ما كايناش امراض اخرى، كاينه امراض اخرى اللي كتسبب لنا طيف التوحد ولكن كتكون بنسبه قليله. بحال مثلا عندنا مرض الفينيل كيتون، وهو مرض متعلق بالتغذيه، كيكون متعلق بالتغذيه وكذلك بالبروتين المتواجد في الكائنات البحريه، كتسبب اعاقه في العقل وكتسبب التوحد. وكذلك كاين النوروفيبروماتوز وكاين تريزومي 21، ولكن كيبقى الارتباط بالتوحد جد نادر، ما لقاوش بزاف ديال الحالات مرتبطه بمرض التوحد اللي عندهم تريزومي 21 او تريزومي 21 ومرض النيوروفيبروماتوز. من بعد ما هضرنا على واحد النوع ديال مسببات طيف التوحد اللي هي لي ساندروم او متلازمات مرتبطه بالجينات، غادي نهضروا دابا على مشكل في الكروموزومات والمشاكل في الكروموزومات اللي كتسبب لنا توحد. كيف ما شرحنا من قبل كاينين ثلاثه ديال الحالات ديال اسباب التوحد. كاين السبب الاول وهو السندروم او المتلازمات اللي هضرنا عليهم، كاين مشكل في الكروموزومات، وكاين مشكل في الجينات او الطفرات. دابا غادي نهضروا على مشكل في الكروموزومات. التشوهات اللي كاينه في الكروموزومات ديال المصابين بالتوحد تقريبا قدروها ما بين 5% حتى ل 10%، وهذه النتائج كتعتبر قليله. كاين مثلا تشوه في الكروموزوم 15، وكاين تشوهات الكروموزوم الجنسي المنتشره بكثره. واحد الدراسه دارت بينات من بين 278 مصاب بالتوحد ان 2.2 عندهم شذوذ في الكروموزوم 15 والكروموزوم 6، و2.2% عندهم شذوذ في الكروموزوم اكس، و1.8 عندهم تشوهات عامه في الكروموزومات الجنسيه اكس و واي. دابا غادي نهضروا على الطرف الثالث المسبب لمرض او طيف التوحد: الجينات المسببه للمرض. من بين الجينات المرشحه اللي كتسبب التوحد هو ال NF1 او الورم العصبي الليفي نوع 1 النوروفيبروماتوز، والجين هو ال FMR1 وهو جين مرتبط بنسخ البروتين متعلق بمتلازمات التخلف العقلي الاكس فراجيل اللي ديجا هضرنا عليه. كاين واحد الجين اخر اللي سميتو ال MECP2 واللي متعلق بالوظائف العصبيه على مستوى الخلايا العصبيه والعمل ديالها بشكل مزيان وسريع. هذا الجين مرتبط بمتلازمات ريت اللي ديجا هضرنا عليها. كاين جزيئات اخرى كتشارك في التكوين المباشر ديال الدماغ البشري واللي هي مثلا الهوكزا 1 EN2. هادو بعض الجينات اللي كيشكلوا لنا الدماغ البشري في التكوين ديالو. ولكن بعض الاحيان كيكونوا عندنا جزيئات صغار في الدم ولكن المفعول ديالهم كيكون كبير. بحال مثلا كاين جزيئات صغار كيسببوا المرض مثل جزيئات احادي الامين. مثال لاحظوا ارتفاع نسبه السيروتونين الصفائح الدمويه في حوالي 30% من الاطفال المصابين بالتوحد. السيروتونين مثال جزيئات احادي الامين، هو عباره عن ناقل عصبي في الجهاز العصبي المركزي وكيكون مرتفع عند الاطفال المصابين بالتوحد. من بعد ما سالينا بتعريف مرض طيف التوحد وكذلك المسببات ديال التوحد اللي نتمنى تكونوا فهمتوها، واللي عنده شي تساؤل ولا عنده شي معلومه ولا يخليها لنا في كومونتير ولا شي تساؤل ولا سؤال يحاول يحطه في كومونتير وغادي نحاول على قدر الاستطاع نجاوبكم، ولا يخلي واحد الرساله في الايميل ولا في صفحه الفيسبوك ولا صفحه الانستغرام.